Are you ready؟ بس بدي. مثل ما شايفين عنا هلا ماكينة تحدي، شو ماكينة؟ شو ماكينة؟ ماكينة كشف الكذب. ماكينة كاشف الكذب. بما انه نحن داخلين على تاني سنة زواج، بتعرفوا؟ صاروا اثنين؟ حيصيروا اثنين. صاروا اثنين. فانا قلت انه احلى شيء اعمله انه اتاكد من هيدا الزواج اذا هو صالح تيتم او تيتم. هو منتهي الصلاحية. هل يا حسين رح تجيب لي الهدايا الكثيرة؟ إذا قلت نعم وما تكهربت منكفي بالزواج. شعراتي كله تمام؟ شعرات عيونك حلوين. شعراتها ولو تارارارا. حبيبي Introduction. حبيبي، هاي آخر فترة رح تكون بيناتنا. Hey, Hey everyone, we're the Sounds and we're here to welcome you back to a new video. Guys، هذا فيديو جديد، وبفيديو اليوم معنا ماكينة كاشف الكذب. أنا قلت لهم إنه لما نوصل لل 100,000 مشترك رح نحكي لهم قصة كيف تعرفنا على بعض. اها. Okay؟ So. So بس بدكم تعرفوا نحن كيف تعرفنا على بعض اذا بنوصل على هاي القناة ب 100,000 مشترك، يعني اعملوا لنا حمله توصيل لل 100,000 مشترك. يعني اذا انتم عم تحبونا ونحن اذا عم تحبونا كاشخاص فيكم توصلوا ال YouTube channel تبعنا لاصحابكم، لاحبابكم، للكل يحضرنا ويعملنا subscribe. وبتعملوا share للفيديو. وكلنا سوا بدنا نجيب الدرع 1000 والضيق سوا ونجيب ال 100,000 subscriber. Yes. ان شاء الله لنكبر اكثر واكثر ونضل عم ننزل videos اكثر واكثر. صحيح صحيح. اول سؤال بيقول بدك تجاوب بنعم ام لا. بس ما في غير نعم او لا. بعدين بنبرر بنفوت بالتفاصيل. هل كسرت قلب حدا بحياتك؟ نعم. حلو، هات نشوف. صادق. اها. شو؟ صادق صادق والله. صادق. تاني سؤال بيقول هل مثلا for example انت شفت نورة باول يوم، هل حبيت نورة باول يوم ام لا؟ لا. لا، ليكو الصراحة. لا. يعني لا. حبيت. لا ما حبيتي والله، ما حبيتي. والله شكلنا رح نكفي يا حسين. كيف معقول واحد يحب واحد من اول يوم يعني؟ حسين، في حط تليفون تحت ايدي؟ في حدا عم يسأل. مين هو هالحدا؟ فينا نسميه؟ عمرك اطلعت ببنت بنظرة اعجاب بعد ما كنت مرتبط بنورة؟ نعم ام لا؟ لا. لا ما اطلع، never. طلعت طلعت طلعت، خلص طلعت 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 ب 10:30. مين كذاب، هي او انا؟ انا عم بضحك من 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 الموقف يلي انت طلعت. ايه؟ ها؟ لا ما بشوفها. ما cross eyes. ما بتشوف. لا والله ما بشوف. اللي بحب اقول لك اياه انه جاي اسئلة اصعب من هيدا بكتير. هيدا بعدني انا متقبلته، انسان عنده عيون بده يتطلع. ما في مشكلة. بس في اسئلة رح تكون اصعب من هيدا السؤال. المهم ما تكون كهرباء اقوى. ماشي. من بعد الزواج يا حسين، هل عجبتك امرأة أخرى إعجاب؟ ابدا. كانت حلوة لهيك انعجبت فيها. كهربت انت. ايه كهربت انا. كهربت. هي كانت حلوة يعني. انت مبسوط انه كهربت. كانت المدام حلوة. خصني انا هي عم شو بك؟ شوف شو بك. نحن فايتين على ثالث سنة بنعرف بعض. طيب ما هي رابع سنة، ثالثة ثابتة، من بعد ثالث سنة. ايش يعني؟ أول سنة، ثاني سنة، الثالثة بتكون ثابتة. ايه. عرفتي كيف؟ وعم تطلع وعم والله عم تطلع، هي كذابة. أنا قلت بتطلع okay والله واحد بيطلع، ما زعلت يعني، ما تضايقت، عادي واحد بيطلع، بتصير إنه معه بيطلع. بس إنك تعجب إنه أنا غيرت. ما أعجبت بأحد. ما أعجبت، شو هالأسئلة هاي؟ يلا. في غير إيد؟ تغير إيد؟ مين بتحب أكل أكتر، نورة أو أمك؟ أمي بكل فخر. أمي بحب أكلها أكتر أكل بالعالم. أيوة. هو للأمانة أنا بحب أكل أمه أكتر من أكلي كمان. أوف ما جربت. شفت؟ هيدا الشيء، لا حبيبي ما حاعطيك. هذا الشيء بيثبت اني انا صادق، انك صدقت بالقبل، يعني اعجبت بحدا وطلعت بحدا، كله رح يتسجل حسين. انت سائل كمان. اخذك مشوار حلو كثير اليوم. صح، رح نروح مشوار بجنن. انت سائل كم مرة بدك تتزوج يا حسين؟ انت سائل حالك؟ اللهم صل على محمد، النبي حلل لي الأربعة. أربعة. حط هلا بدها تلعب بالأربعة. حط. هل ستتزوج؟ Ready؟ هل ستتزوج من امرأة أخرى من بعدي؟ كلا. ما بدي أشوف أنا الإجابة أصلا. والأسباب المادية لا تسمح، هذا هو السبب. حبيبي شوف شوف، كلا، قلت كلا، قلت كلا، قلت كلا. يعني ما رح تتزوج. ما رح اتجوز. ايه كرمال شو؟ شو قلت الأسباب؟ أنا بحكي. أنت قلت أسباب، ما أسباب حسين، شو بك؟ أنت عم تتخيلي. هل شي مرة ندمت إنك تجوزتني من بعد ما تجوزنا؟ واحد، اثنين، شو؟ حط ايدك. ايه؟ دوريها لجو. شو؟ لا. ما ندمت. ما ندمت. ولا مرة. لزقي لي ايدك. ولا مجرد احساس. ولا احساس. ولا شيء. ولا شيء. Wow، مبسوط بحياتك. طبعا طبعا. سهلة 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 سهلة. شايفة؟ شايفة. شكلنا رح نفوت على السنة الثالثة نحن. قومي افتخري يا حبيبتي، افتخري. وقفي على راسك. هل شيء مرة من المرات قمت قمت، انت ليش ما بتوقفني لما انا احكي فصحى؟ ما تحكي فصحى. شي مرة كرهتني هيك مؤقت، يعني كنا بمشكلة، شيل ايدك. حطها على الكهرباء، لا على الكهرباء. شي مرة هيك كرهتني مؤقت، كنا بمشكلة وقلت اف، عملت هيك بس بينك وبين حالك. انت سامعة بهذا اللي بيقول انا حالي ما بحبه؟ ايه. يلا. فاحتمال كبير يكون كرهتك، ف yes. Yes؟ هيك ابو 5 6 ثواني، عشرات يعني. Yes. تنشوف. I said yes. مزبوط. أنا رح كفي بالأسئلة معك يا حسين. طب ليه ما عم تعطي إنك أنت مبسوطة؟ ما كل الأجوبة عم يصبوا بصالحك. أها. كل الأجوبة بصالحي، أنا كرهتني مؤقت ومدري شو. ايه؟ ها؟ شو؟ بصالحك. مش كرهتك. خليني اشرب يعني. نسكافيه يا جماعة، مش كرهتك. كباية نسكافيه رفهوا عن همكم، لأنه هي الحياة هيك ما بتزبط. مش كرهتك وقت بعصب أول 5 6 ثواني برجع. حط إيدك. لا لا مش هلا. شي مرة سبيتني بدون ما أعرف، حط إيدك. لا ما سبيتني ولا مرة؟ ما بسب أنا، أنا بحياتي ما سبيت. شوف كيف رح يشرقت هلا. حياتي ما سبيت. حياتي ما سبيت. حياتي ما سبيت أنا. شو رأيك تقوم تكاز تجيبي قنينة مي وتيجي لأن نشف ريقي على الكهرباء؟ اها نشف ريقه، مفكرني رح جيب له، ما مفكرني نحن هون عم نتسلى عم نلعب game. حبيت أنا أجيب شي سناك بما إنه السهرة بلشت تحلى. اها هيدا سؤال خطير. هل شي مرة يا حسين طلعت مثلا كانت مرأة فتاة، قمت انت طلعت بأي شي فيها غير جمال وجهها؟ شو جوابك؟ نعم. مش ماشي. اها. بدك تسعي تجربي. مش ظابط بصراحة. يعني صحيح نعم ايه. مش لا ما لازم تعمل توت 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 توت. رجعت ما عملتها. شو السر فيها؟ هلا. شو الجواب؟ نعم. الجواب هو نعم. بدي يكون بدي كهرب، بدي كهرب، بدي كسر ما طلعت، انا ما بطلع غير هيك ثابت، لا بروح لا شمال، ما بروح لا يمين، بمشي جالس. شي مرة حكيت شي من شي عني لحدا؟ لا. لا؟ فشل بدي احكي معه عنك، احكي معه عليك مش عنك. مصرة تهربني عن كل شيء، عم تهربني. لمين بدي احكي طيب يا لمين؟ ايه؟ الو؟ لمين؟ جاهزين تسمعونا؟ شوفوا كيف رح يكهرب حسين. ضوية ضوية. يلا. احمد اعمل mute اذا منك عم تحكي. okay. شوفوا حسين، إذا أنا اختفيت ل5 سنين، okay؟ هل يعني ما بتعرف عني أي معلومات، ما بتعرف أي شيء، هل بتتجوز غيري إيه ولا لا؟ بتجوز. والله. المفروض فتش عليها. صادق صادق. بيتجوز. بتجوز. لا ما دورتيها. لا دورتها. دورتيها بتجوز. دورتها. اختفيتي، شو بعمل؟ بتجوز. ضل ناطرك لترجع. شفت عمو ما كهربته، يعني ابي يتجوز. ما ليك شو بيصير، بس اذا رجعتي وكنت مجوز بترك هيديك. حتى نشوف. حط ايدك يا حسين. اذا رجعت بعد 5 سنين وكنت مجوز، بتتركها كرمالي وبترجع لي؟ طبعا. اها. عم بدقوا اصابعك هاي. ما بتتركها. ما بتركها. ما بتتركها. كهرب. بتجوز عليها، بتجوز كهرب، ايه كهرب، ما بيتركها كرمالي لما من بعد ما ارجع بعد 5 سنين. بتجوز نور على هيديك. اها. شفت uncle؟ سألتني ليش زعلانة، عرفت ليش زعلانة؟ حسين سؤال، بدك تجيب من مرتك الثانية اولاد واطفال؟ انا من مرتي الاولى ما جبت اولاد. يعني شو؟ يعني لا، ما بده يجيب اطفال. بدك تجيب اولاد. كذاب. شفت؟ كهربت. سألته بدك تجيب منا اولاد، قال لي لا، عم كهرب، يعني بده يجيب. حبيبتي في مشكلة بالمكنة. صح، مش منيحة. طلعت العيال وشو بدك بالمكنات كلها؟ عملتيني غلطان والحب بيعمل فينا عجايب. هيك نحن بنكون، هيك نحن بنكون خلصنا فيديو لليوم. نحن كل مخططاتنا هلا واللي عم نعمله حنصور videos اكثر، العالم كلها عم تطلب انه نصور اكثر واكثر، وان شاء الله حننزل videos اكثر بكثير على قد ما عم نقدر، على قد ما عندنا وقت فراغ، على قد ما عم نخطط ونعمل ونساوي، وان شاء الله اللي وعدتكم فيه انه في soon videos حتكون كثير حلوة. بس خلينا نخبر نورا، خبرية انه ولا مرة بعد عملت مقلب فيي وزبط. اها، هاي المشكلة، لازم تنجح بهالموضوع. ماشي، stay tuned يا حلوين، هذا الشيء الوحيد اللي فيي لكم اياه. ما تنسوا انه حساباتنا سناب شات، تيك توك، انستغرام، شو بدي اقول، واتساب. واتساب 01. كلهم تحت موجودين بصندوق الوصف. ما تنسوا تتابعونا عليهم لحتى تعرفوا اكثر من يومياتنا، وما تنسوا كمان تعملوا اشتراك لهيدي القناة وتعملوا like لهيدا الفيديو و comment تحت باي شيء انتم بدكم اياه. وهلا بما انه وصلنا لاخر part من هيدا الفيديو، صار وقت لكم. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much for watching and thank you for being here. Bye.